قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم سيدنا محمد عليه الصلاة وأزكى التسليم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. سبحانك سبحانك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا أيها الإخوة والأخوات الأفاضل والفضليات في كل مكان. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. فيديو جديد، يتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تكونوا في أحسن أحوالكم وأنتم على خير. في الفيديو يا إخوان غادي نتكلموا معكم على هاد الوصفات اللي كنصور لكم واللي كتشوفوا معنا يا إخوان، وهاد العشوب يا إخوان، ومع هاد التوابل، ومع هاد البودر. إذا يا إخوان عندنا في هذا الفيديو عندنا عشوب، وعندنا توابل، وعندنا بودر، وعندنا هاد التوم يا إخوان. هاد الوصفة يا إخوان اللي غنتكلموا عليها إن شاء الله تعالى كتعلق بالنزلة ديال البرد، وكتعلق يعني بالكحة أو السعال، وخصوصا حنا في هذه المرحلة دابا كنعيشوا فترة صعيبة شي شوية، لأن ملي كيبرد الحال يا إخوان من فصل الخريف إلى ينتهي فصل الشتاء، هاد الوقيته هذه المناعة كتنخفض يا إخوان، كتنخفض المناعة عند الناس، وبالتالي ملي كتنخفض المناعة الإنسان كيتصاب بالزكام، وكيتصاب بالكحة، وكيتصاب بالمرض بكل سهولة. وحنا إن شاء الله تعالى في هذا الفيديو غادي نعطيوكم حلول إن شاء الله تعالى للكحة، وحلول إن شاء الله تعالى للزكام والرعشة والنزلة ديال البرد إن شاء الله تعالى في هذا الفيديو. وغادي نبداو معكم إن شاء الله إن شاء الله تعالى غنبداو معكم بهذا المشروب. هذا المشروب يا إخوان فيه الكرافاس، وفيه المعدنوس، وفيه الثوم، وفيه الحامض. كناخذوا واحد 4 ديال العرش ديال الكرافاس، وكناخذوا واحد 4 العرش ديال المعدنوس، وكنطحنوهم، نضيفوا عليهم الماء دافئ، وكنضيفوا واحد 2 ضروسه ديال الثوم، وكنطحنوهم مزيان، كنصفيوه، وكنعصروا عليه نصف ديال الحامض اللي هو الليمون. كان عندنا العسل، نضيفوا له واحد المعلقه العسل. ما كانش عندنا العسل بلاش، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. هذا المشروب هذا يا اخوان اللي كتشوفوا معنا هذا كيتعلق بالرعشه واذا كان النف كيسيل والكحه والرواح. هذا المشروب هذا يكون ساخن. كندوزو للوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه يا اخوان عندنا فيها الثوم مرقب في الزيت البلديه. الناس اللي عندهم الكحه ناشفه، الناس اللي كيعانيو من الكحه ناشفه، ويعني الله يحسن العوان، بنادم ما كينعاش بقوه الكحه بالليل، وكيبات مسكين كيتعذب الانسان مع الكحه. كناخذوا الزيت ديال الثوم يا اخوان. الا كان عندنا الزيت مرقب في الثوم
نستهلكو الزيت ديال الثوم، ما كانش عندنا مرقد هاد الزيت ديال الثوم، كناخدو واحد 4 دروسه ديال الثوم وكنقشروهم وكنبزيهم كنمعكوهم بالفرشيط ولا كندقوهم في المهراس، وكناخدو واحد 2 معالق ديال الزيت البلديه وكنضيفوا عليهم واحد شويه ديال الخرقوم، الراس المعلقه ديال الخرقوم، وهذا الراس ديال المعلقه ديال الخرقوم، وكنصبحوا عليهم على الصباح. كان عندنا الزيت ديال الثوم راقد في الثوم، كنكتفيو بالزيت ديال الثوم فقط، كناخذوا واحد المعلقه كبيره. الا كانت هذه، الا كان عندنا الكحه يعني يابسه، الكحه ناشفه. اما الا كان عندنا الكحه رطبه كندوزو لها المشروب هذا الثاني. المشروب هذا المشروب هذا الثاني يا اخوان كنحضروه من هذا القرنفل، وكنحضروه من هذا الريحان، وكنحضروه من هذا السحتر. كناخذوا القرنفل واحد 7 ديال المسامر او 7 ديال العواد ديال هذا القرنفل، كناخذوا واحد شويه ديال هذا الريحان بحال هكذا، كنطبخوه في الماء مباشره. ملي كنطفيو على هاد العناصر هادو الجوج، كناخذوا واحد المعلقه صغيره ديال هاد السحتر، عاد كنضيفوه على هاد الاعشاب اللي طبخنا وكنغلقوا عليها باحكام، لان هاد السحتر فيه الزيوت الطياره، ما خصناش ديك الزيوت الطياره ديالنا تمشي من هاد السحتر، خصنا نستافدوا منها. هذه الوصفه الثانيه ديال الكحه يا اخوان، وصفه فعاله ووصفه رائعه، وغترحمون عليها ان شاء الله تعالى في هذه النزله ديال البرد، وغادي تنفعكم ان شاء الله. وهاد العناصر كلها هاد العناصر كلها يعني الحمد لله كنستهلكوها وكنستعملوها يعني من قديم الزمان. الوالدين ديالنا الله يجازيهم بخير علمونا هاد الاشياء هذه اننا نستعملوها، وعطات نتيجه. ما كنستعملوا لا سيرو ولا ادويه ديال الصيدليه ولا كيماويات ولا برودويات. العلاج ديالك يا اخي ويا اختي راه عندك في المنزل، اجتهد الله يرضى عليك وبحث الله يرضى عليك، وما يكون غير الخير ان شاء الله تعالى. واخا اذا يا اخوان ندوزو الوصفه المواليه، وايضا الوصفه هي كتعلق بالمشاكل ديال الكحه. غادي ناخذ هنا عندنا هذه قاقله، وعندنا هنا الورد البلدي، وعندنا هنا كذلك الخرقوم. كناخذوا واحد 4 ديال الرويصات ديال هذا الورد، وكناخذوا واحد 10 الحبات ديال هذه القاقله، وكناخذوا واحد المعلقه صغيره ديال هذا الخرقوم، وكنوضعوهم فوق النار يطبخوا 5 دقائق. نطفيو على هاد العناصر دبرت، نصفيوها، وكناخذوا منها كاس في الصباح وكاس في المساء، يعني كما كتشوفوا معنا يا اخوان. دابا ان شاء الله تعالى غادي ندوزو للوصفه الثالثه، وهاد الوصفه والوصفات كلهم كيتعلقوا بالكحه، عندهم علاقه بالكحه. غندوزو لهاد الكنز اللي عطانا الله سبحانه وتعالى، هذا الزنجبيل. هذا راه يابس، ما تاخذوش الخضر، خذوا غير اليابس الزنجبيل. وعندنا هنا حبر الرشاد. حبر الرشاد يا اخوان كما كتعرفوا راه كيسخن وفيه مواد قويه. كناخذوا واحد المعلقه صغيره ديال هذا حبر الرشاد، وكناخذوا معلقه صغيره او 4 او بالاحرى نصف معلقه صغيره او 4 معالق صغيره ديال الزنجبيل يابس اللي هو الكعبه، وكنديروه في الكاس ديال الحليب، يكون كاس كبير بحال هذا، وكنقلبو ونشقلبو وكنشربو
هذا المشروب. يعني هذه الوصفة هذه اللي صورت لكم يا إخوان كاملة عندها يعني كتعلق بالكحة والمشاكل ديال الكحة والمشاكل ديال الرعشة والمشاكل ديال البرودة والمشاكل ديال الرواح. يعني وصفة طبية آمنة، ما تخافوش منها، استعملوها إن شاء الله تعالى. ما غادي تحتاجوا لا أدوية كيميائية، ما غادي تحتاجوا لا فرماسيان، ما غادي تحتاجوا حتى شي حاجة إن شاء الله تعالى. وأنا كنتكلم معكم يا إخوان والله الذي لا إله إلا هو، يعني راه حتى شي حد ما كيسلم من النزلة ديال البرد. وأنا كنتكلم معكم دابا حاليا وراه الصوت ديالي راه مغير، لأن باش بالبرد. البرد يا إخوان راه ما كيخلي حتى شي حد، كلشي كيعاني، كلشي والله كلشي. وخصوصا أصحاب الدراجة النارية الله يحسن الملعون، وأنا منهم. فهاد البرد راه كيقاسي ومساكن، الصراحة هي هادي كيقاسي. واخا مول الدراجة النارية واخا كيعيا يلبس في الملابس ويعيا يتجند، ضروري كيتصاب، والله ضروري. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يا إخوان نكونوا في ذناكم دائما ولو بالقليل. وجربوا يا إخوان هاد الوصفات هذه اللي عطيتكم، وغتردوا لي إن شاء الله في التعاليق وغتقولوا لي الله يرحم لك الوالدين. لأن يا إخوان والله لا مجربة، هاد الوصفات هادو مجربة، وخصوصا في هاد الفصل ديال البرد. نقول لكم واحد المسألة غاية في الأهمية يا إخوان. كثروا من سميتو عليه من النشويات، وكثروا من هاد البذور هذه، كثروا منها، مثل الحلبة والحبة السوداء، السمسم، حب الرشاد، زريعة الكتان. وكثروا من المشروبات اللي كتكون ساخنة في المساء. وكثروا من التشيشة ديال البلبولة ديال الشعير اللي كنسميوها حنا التشيشة. كثروا منها في هذا الفصل ديال البرد يا اخوان، لان كتعطي طاقة وكتقوي المناعة. لان حنا دابا محتاجين للمناعة يا اخوان. مشكلتنا المشكل ديالنا يا اخوان المشكل ديال المناعة. باش الانسان داغيا كيطيح، الانسان داغيا كيقيسو المرض. ايوا هادشي اللي كاين يا اخوان، والفيديو كان معكم ممتع وما سخيناش بكم وتوحشناكم، وكنحييكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي إن شاء الله في فيديو آخر إن شاء الله، وفي معلومة أخرى إن شاء الله تعالى.